صديقي. صديقك؟ اي نعم صديقي، عرضها علي هيك، قال لي تاخذ. انا من نوع احب اجرب اي شيء اجرب. انا بوقتها كنت شارب. نعم. مخمور. نعم. اخذت من عنده. اعطاني بوقتها يمكن نص حبايه. نص حبايه بلعت اول شيء. نعم. نص. بنفس اليوم بالليل خابرته قلت له اريد بعد. زين، انت مواليد 2002؟ نعم. وتقول بديت قبل 7 سنوات، يعني نعم. ب 2016. اي. يعني كان عمرك 14 سنة. اي. 14 سنة. اي. يعني زين 14 سنة مخمور؟ اي. شلون؟ اشرب. زين، قلت له اريد بعد؟ قلت له اريد بعد بنفس اليوم بالليل. زين. اياها العصر نص. زين. قلت له اريد بنفس اليوم، اجاني ما اعطاني وحده. ولا اعطاني نص، اعطاني شريط كامل. شريط كامل. اي، وانا ما اعرف ابلع. نعم، بفلوس لو ببلاش؟ لا، اعطاني اياه ببلاش. بلاش. اي. زين. بلعت اول شيء، اخذت وحده كاملة. اي. والدور كل شوية اخذ وحده. عاد ما اختنقت، بعد ما اقدر احكي، بعد ما اقدر اسولف. نعم. ظليت تقريبا 4 ايام، 3 ايام ماني مفصوم، مفصوم. مفصوم. ما تدري شكو ماكو. اي، انام مقعد مفصوم. نعم. 4 ايام، 3 ايام. انام مقعد مفصوم. نعم. من صحيت انا قلت ما ابلعها بعد، قلت ما اخليه بحقي. نعم. من صحيت، صحيت؟ اي. رجعت صارت عندك خابرت. رغبة. اي، رجعت خابرت.